سلام عليك يا عباس. لا الاخرى الاخرى. الله كمل هذه، كمل. سلام عليك يا عباس. لا الاخرى ديال لبنان. لا سلام عليك يا عباس. لحظة. لا لا ديال الزغبي. لا هذيك اللي كانت كتغني. ها؟ اللي كانت كتغني في لا هو الزغبي. شنو ديك اليوس ديالها؟ غني معايا يا مغاربة، غني معايا يا حبيبي وتعالى يا حبيبي. سلام عليك يا عباس. سلم. ماشي كي ولا قول ديك سلام عليك عباس. عفاك يا خوي خوي، سلام عليك يا عباس. عفاك يا خوي خوي ووصيك، وعفاك يا خوي. وقال غادي طاكسي، واحد المرة قالت لي سمع عليك، قلت لها لا هو ما غاديش. قالت لي عم شوية راه صوتي خرج. طلعت. لا الاغنية الاخرى ديال سميتو هذاك ديال دوك اللي كيبكيو ديما، دوك براهما ولا ما عرفتش جيل جلال ولا شنو دوك سميتو، دوك كيبكيو ديما، اللي ديما عندهم اغاني ديال المهمومه. ايوا الغيب. سير سير قول قول. لا والله ما قديت. والله ما قديت. والله ما قديت ما قديت ما قديت ما قديت ما قديت، عندي l'histoire معاه حبابي مليت وعيت ضحيت مليت انا مليت، كنت طالب شوف الحديث وغيوان هما ديالي. انا غني قول قول. الشاب حسني كيقول لي داك لا هذاك غير لا داك ديال هذاك علاش قتلتوه، علاش قتلتوه، علاش قتلتوه. لا تحرم قتلوه. لا الناس كيقول لي علاش قتلتوه، علاش قتلتوه وعبد الله يقتلوه وامي ما بكيتوها. يا شيخ عيني تغمض. لا دابا الباتري تشغل بزاف، راه كينقص شي شوية باش يتبدل. داك الشاب حسني كيقول لي هذاك ديال لا. كنت طالب شوف من حالي غريب، وما قديتش ما قديتش ما قديتش. كنت في طنجة الراديو ما خدام تحرقات يا الجميل. ها؟ هذاك فاش كنت ساكن في الكراج فاش الجميلة. حرقت القحبه. شنو قلت قديت؟ قال لي شقف وطلق راه الطاطار جاري له عرض 300 العام عبد الزوز. نهار السبت زعما كنديرو الجميلة نفرحو بها. قال لي وها انت في ركبه صافي هذا الشهر عطي خبر. واش كتسمع؟ باعت المغرب باعت طنجة مقسمين بالسنين عبد الحليم وحافظ. الحليم بالحافظ. الحافظ. والأمانة أمانة كاملة تعرضت والجوع قاتل حاطين على واحد خبزة. وأنا الآخر كما ناصر. والمتو. واسف. وطن وطن وطن.